هو كل الإجراءات القانونية دي بتهدف لإيه؟ تهدف إلى عزل إسرائيل عن المجتمع الدولي، ووضع ضغط قانوني عليها. لما كل دول العالم عن طريق القضاء الدولي بتمارس ضغوط عليها وتصدر قرارات بتقول لها وقفي الحرب، وقفي قتل المدنيين، وقفي، كل دي أمور بتشكل ضغط كبير على قادة إسرائيل. أنا الدكتور محمد رمضان، أستاذ القانون الدولي بجامعة القاهرة، في نفس الوقت الشريك المدير لمكتب محاماة إقليمي، حاصل على ماجستير ودكتوراه في القانون الدولي من جامعة جورج واشنطن، وعضو نقابة محامين نيويورك، ومحامي نقد بنقابة المحامين المصرية. رجعنا لكم وحلقة مهمة جدا، حلقة هنستفاد فيها من حاجات كتيرة جدا، حلقة هتفهمنا دلوقتي ايه اللي بيحصل في العالم كله، مش العالم العربي بس. هنفهم حاجات كتير وهنوصل لفلسطين لاخواتنا، وهنفهم ايه اللي بيحصل وبنقعد نشوفه في الاخبار والتلفزيون اللي ما بنفهمش نصه من المحاكم الدولية والقرارات اللي بتطلع والحاجات اللي ما تتنفذش، والناس تقعد تسأل طب ما يا جماعة الحاجة طلعت، الموضوع ده ما بيحصلش ليه؟ كل ده هنفهمه في حلقتنا النهاردة. الأول بس كيمو خش عليا النهاردة بما ان هي حلقة جدية جدا يا جماعة، بكل بساطة شير ولايك وسبسكرايب بقى والحاجات دي، وقلنا نعمل شاوت اوت لكووركر عشان النهاردة بنصور هناك، ألف شكر يا جماعة. في مصر الجديدة اللي معدي يا جماعة من نزهة يعدي يسلم علينا. قبل ما نبتدي حلقتنا النهاردة أنا هستغل الفرصة ان الحلقة دي لفتنا انتباهكم كده واخدنا انتباهكم. معلش بس في حاجة حلقاني. يا جماعة أنا باسل وده كريم، تمام؟ احنا متخرجين من كلية تجارة دولية. تمام. أنا مش عالم آثار، مش عالم ماورائيات، مش باحث في علم البتنجانات. احنا ناس دارسين بيزنس وماركتينج، وانتوا حبيتوا البودكاست فبنحاول نجيب لكم كل الناس من كل المجالات عشان احنا نستفاد وانتوا تستفادوا. بس ده مش معناه ان احنا خبراء او علماء او واخدين دكتوراه، فمش كل المجالات هنعرف نبقى فاهمين فيها قوي لدرجة ان احنا نخش في التفاصيل. فلما انا اروح اجيب مثلا حد بيتكلم عن الفضاء وتيجي مثلا تقوم كاتب لي في الكومنت انت ازاي مش دارس عن الخوارزميات بتاعه البلوتو، لا مش طبيعي ان انا ابقى دارس. طبيعي ان انا زيك اللي قاعد على الكنبه، اللي هو معظم الناس اللي موجوده، وبسال الاسئله اللي ممكن تيجي في دماغك، اللي هي الاسئله الطبيعيه. لو انا جايب علماء وانا عالم، هنروح بقى نعمل محاضره في مكتبه الاسكندريه. فيعني احنا يا جماعة عاملين البرنامج من اول يوم ان احنا بنحاول نتعلم مع بعض، احنا عندنا فضول انا وباسل ان احنا على طول بيبقى عندنا توبكس وقصص عايزين نخش فيها ونفهمها، فبيبقى عندنا فكرة عن ايه اللي بيحصل، وبنبقى عايزين نجيب الضيف اللي هو عنده كل المعلومات يجي يشرح لنا اكتر ويفهمنا اكتر كل التفاصيل. وعشان كده بنسأله الاسئلة اللي في دماغي، اللي في دماغه، اللي في دماغ البني ادم اللي ما عندوش فكرة بالنسبة له، ممكن دي تبقى حاجة جديدة ممكن يهتم بيها. فخليكم معنا بقى في المشوار ونتعلم مع بعضينا. ممكن كمان 1000 حلقة هتلاقيني انا وباسل بنسأل أسئلة بقى ايه، هتلاقينا فضائيين. احنا فضائيين اصلا، فما تدوسوش على رجلينا. طبعا الكلام ده للقلائل اللي بيقعدوا يبعتوا لنا، الباقي بنحبكم. نخش في حلقتنا بقى عشان الحلقة النهاردة سخنة وهنفهم منها حاجات. ازيك يا دكتور؟ ازيك يا باسل؟ دكتور محمد رمضان. الاسم عامل ايه معاك اليومين دول؟ عامل لي حاجات كتير. نقمبر في الحجوزات، لا في الحجوزات دي كلم اي محل انا جاي. لا بيكلموني فعلا ويقولوا لي هو حضرتك الفنان محمد رمضان؟ قلت لهم لا انا استاذ جامعه بقى. فقلت لهم جاي اهو في السكه ورايا وكده. طيب احنا في حلقتنا النهارده هنتكلم على الانترناشونال لو او المحاكم الدولية والمحاماة الدولية، الحاجات اللي احنا من اسمها بنبقى حاسين ان احنا فاهمين، بس بعد كده لما بنتفرج على الاخبار ما بنفهمش ايه اللي بيحصل، لان بيحصل حاجات غريبة قوي. فخلينا نمسك الموضوع كده بس في السريع، نشرح الفكرة دي، العلم ده او الفكرة دي فيها ايه، وبعد كده نخش بقى على اللي بيحصل اليومين دول في فلسطين والارض المحتلة والقوانين والحاجات اللي عمالة تطلع. فما هو القضاء الدولي؟
البودكاست ده برعاية طلبات. لو لسه ما نزلتش طلبات، نزل الابليكيشن واستخدم الكود بودكاسترز X2 وليك خصم 100 جنيه على أول أوردرين. القضاء الدولي احنا عندنا محاكم دولية. محاكم الدولية دي بتنظر في قضايا فيها دول فقط، أو قضايا فيها شركات وأفراد ضد دول، أو بتنظر في جرائم ارتكبها أفراد. فاحنا عندنا بالنسبة للوقت الحالي يعني عندنا المحكمة الجنائية الدولية دي بتحاكم أفراد، أشخاص، وهؤلاء الأشخاص دول بينتموا لدولة بس بيرتكبوا جرائم دولية. نظام روما الأساسي حدد 4 جرائم فقط هي اختصاص المحكمة الجنائية الدولية. إنما محكمة العدل الدولية دي بتنظر في الدعاوى المرفوعة من دولة ضد دولة أخرى. وفي النهاية كل القضاء الدولي بيطبق قواعد القانون الدولي مش القانون الوطني. يعني القانون الدولي اللي هو القواعد القانونية التي تنظم العلاقات بين الدول. فهي الجنائية أفراد، والعدل دي اللي هي بين البلاد. وأفراد دي ممكن يبقى كريم ولا لازم يبقى حد سياسي رئيس؟ طبعا هي المحكمة الجنائية الدولية بتنظر في جرائم دولية، يعني بترتكب على زي ما بنقول ماسيف سكيل، نطاق واسع جدا. فلا ينتظر انه شخص عادي هو اللي يرتكب هذه الجرائم. اللي بيرتكب هذه الجرائم غالبا بيبقى قيادات بارزة في الدولة ولهم صفة رسمية. اوكي. طب والشخص ده لازم حد يكون هو اللي مقدم فيه بلاغ او حاجة ولا او دعوة، ولا بيجي مثلا المدعي العام او حد هو المحكمة الدولية نفسها، المحكمة الجنائية الدولية هي اللي بتقوم كده مرة واحدة تقول احنا عايزين نحاكم الراجل ده؟ محكمة الجنائية الدولية عشان تنظر في دعوة في عدة طرق، يعني في كذا طريقة ازاي تتصل المحكمة الجنائية الدولية بالدعوة. المحكمة الجنائية الدولية وهي بتنشأ كان في اعتراضات كثيرة، لأنه طبعا على حين المحكمة العدل الدولية بتنظر في دعوة بين دول ذات السيادة مستقلة، المحكمة الجنائية الدولية بتنظر في جرائم ارتكبها أشخاص. وبالتالي الجرائم دي المفروض القانون الوطني والمحاكم الوطنية هي المختصة أصلا بنظر هذه الأمور. فكل دولة في العالم لا تحبذ إن الجرائم اللي بترتكب على إقليمها يتم نظرها أمام محكمة دولية، لأن ده معناه إن قضاءها غير قادر على نظر هذه الدعاوى، مش كفء. بالظبط. فبتتعلق بسيادة الدولة. ما هي مفهوم السيادة في القانون الدولي إن الدولة تستطيع أن تطبق قانونها على إقليم الدولة. فلما نجيب محكمة دولية ده معناه إن إحنا بنجيب ناس أجانب بينظروا في جرائم أو أفعال ارتكبت داخل أراضي الدولة. طب دي بتبقى مهينة بقى للدولة، وكأنك جاب الخبير الألماني بالظبط. بس ناخد one step back. هو ليه إحنا عملنا محكمة جنائية دولية؟ لأنه المجتمع الدولي لقى أن هناك أفعال وجرائم يصعب تصورها بترتكب على إقليم دولة ما. يعني مذابح ترتكب زي رواندا بالظبط، مجازر زي والسودان وفلسطين بالظبط اللي بيحصل دلوقتي، ويفلت مرتكبها من العقاب. عشان كده هدف المحكمة الجنائية الدولية to avoid impunity، يعني عدم إفلات مجرم من العقاب. طيب لما بنلاقي القضاء الوطني في بعض الدول ما بينظرش هذه الجرائم أو بيقوم بمحاكمات صورية، ده بيؤدي في النهاية لإيه؟ الضحايا ما بياخدوش حقهم، ومرتكب هذه الجرائم بيفلتوا من العقاب. فبالتالي ظهر فكرة ان انا اخد هذه الجرائم واحاكمها قدام محكمة دولية تتمتع بالاستقلالية والحيدة ولا تتأثر بقى بالاعتبارات السياسية الوطنية او الداخلية. بس انا لما اجي النهاردة المحكمة دي جت طلعت قرار ان الراجل ده تمام عمل مجزرة والراجل ده هو السبب فيها، رئيس البلد، تعالى مثلا نتخيل ان هو رئيس البلد، طب هم ازاي هيحكموا بما ان هو في الاخر هو اصلا هو البلد؟ طب ما هنجيبه ازاي؟ ما هو ده بقى سبب برضو من اسباب وجود محكمة جنائية دولية، انه في القضاء الوطني ممكن رئيس البلد ده يقول انا عندي حصانة، لكن المحكمة الجنائية الدولية مفيش حصانة.
يعني الصفة الرسمية لمرتكب الفعل لا تجعله محصنا من الملاحقة الجنائية أمام المحكمة. فالمحكمة الجنائية الدولية بتقوم بدور مكمل أو مساعد للقضاء الوطني. لما القضاء الوطني ما يقدرش يحاكم هذا الشخص نظرا لصفته الرسمية أو لاعتبارات سياسية داخلية معينة، محكمة الجنائية الدولية بتنظر في هذه الدعوة وبتصدر أحكام بشأن هؤلاء الأشخاص. بس المحكمة الجنائية برضو ممكن ما تعرفش تنفذ الحكم. المحكمة الجنائية الدولية ليس لديها جهاز تنفيذي. يعني إيه؟ هي عكس القضاء الوطني. القضاء الوطني في أي دولة في العالم، سواء في مصر، في الولايات المتحدة الأمريكية، في فرنسا، في وزارة الداخلية، في بوليس، في شرطة بيقوم بتنفيذ أحكام المحاكم الوطنية لما تصدر. إنما المحكمة الجنائية الدولية ليس لديها جهاز تنفيذي خاص بها، وبالتالي يعهد هذا الأمر إلى الدول الأعضاء. يعني الدول الأعضاء في نظام روما الأساسي اللي هم 124 دولة، هم دول المنوط بيهم تنفيذ أحكام المحكمة الجنائية الدولية. فلما المحكمة الجنائية الدولية تصدر قرار بتوقيف أو بالقبض على شخص معين، يجب على هذه الدول كلها أن تمد يد العون أو المساعدة وتساعد المحكمة في أنه لما ينزل على أراضيها أوكي يعني تقبض عليه وتسلمه للمحكمة فلان. حلو قوي. يعني دلوقتي احنا عندنا في أي دولة المحكمة لما بتصدر قرار بالقبض على كريم بينزل البوليس بتاع البلد بيروح بيقبض عليه بالظبط. لكن لما تيجي المحكمة الجنائية الدولية تصدر قرار، هم ما عندهمش البوليس الدولي اللي بينزل يقبض، بس بيروحوا يبلغوا الدول اللي المتحدين على هذا القرار. ولو مثلا راح إيطاليا فيجي البوليس بقى الإيطالي اللي هو المحلي هو اللي يروح يحاول يقبض على هذا الشخص بالظبط، ويتم تسليمه للمحكمة فلان. اوكي. لكن لو الشخص ده بقى زي ما هو قال رئيس دولة واصلا الدولة معاه وبيحبوه وكل الكلام ده، والجنائي الدولي قال لازم نقبض عليه، وهم الدولة يا باشا رئيسنا مش ساعتها المحكمة بتحيل الدولة نفسها الى الجمعية الخاصة بالدول للنظر في هنعمل ايه مع الدولة دي اللي هي بتخالف قرار المحكمة الجنائية الدولية. طب ولو انا البلد اللي حصل فيها المشكلة دي مش عضو جوه المحكمة الجنائية الدولية اصلا؟ احنا قلنا هم 124 تقريبا او 120 بلد. بره ال 120 بلد دول انا اصلا مش عضو، معلش التزام اصلا. احنا في القانون الجنائي الدولي عندنا نوعين دول اطراف في نظام روما الاساسي، فدول ملتزمين. في دول اخرى وقعت اتفاقيات تعاون مع المحكمة الجنائية الدولية، فبرضه دول عليهم التزام بالتعاون مع المحكمة. فلما تبلغهم بقرار توقيف عليهم ان هم يساعدوها ويلبوا هذا القرار. وفي دول ما مضتش اصلا، وفي دول ما مضتش. انا اللي انا فهمته ان في تقريبا 7 بلاد او حاجه اصلا مرضوش خالص، كانوا اصلا ضد القصه دي كلها، ضد ان المحكمه الدوليه اصلا الجنائيه تتعمل، منهم اسرائيل غالبا. هل ده مظبوط ولا غلط؟ هو في دول كثيره، هي في النهايه نظام روما الاساسي ده اتفاقيه دوليه، لازم الدوله تقبل نصوصه عشان توافق عليه. مش بس الموافقه، انت مش بس بتوقع، ده انت لازم تصدق على نظام روما ده بحيث انك توافق عليه داخليا من خلال الأجهزة الداخلية الوطنية سواء البرلمان أو رئيس الدولة. فبعض الدول شايفة أنه نظام روما بشكله الحالي لا يحقق مصالح. خلينا نقول لا يحقق مصالح، لأنه ما فيش دولة في العالم تستطيع أنها تقول أنا رافضة مفهوم المحكمة الجنائية الدولية، لأنها مفهوم أخلاقي بيستند لاعتبارات المصلحة بتاع المجتمع الدولي. فلا تستطيع دولة تقول والله المحكمة الجنائية الدولية دي ككونسبت احنا مش معترف بيه عليه او مش معترف بيه. لا، ده نظام قائم وموجود وقراراته ملزمة. لكن هناك بعض الدول اللي بتتعاون مع المحكمة، وهناك بعض الدول الأخرى التي لا تتعاون مع المحكمة. أنا عايز أرجع لحتة ورا كده، كنت بتقول كذا مرة معاهدة روما. إيه هي معاهدة روما؟ ممكن نشرحها للناس أكتر. طيب، هو بعد الحرب العالمية الثانية لما حصل جرائم كتيرة ارتكبت بحق المدنيين، المجتمع الدولي فكر في لازم نحاكم القادة العسكريين اللي بيرتكبوا الفظائع دي. فابتدوا بالقادة الألمان في محكمة نورنبرغ،
ومحكمة طوكيو حكموا القادة الألمان والقادة اليابانيين عن الجرائم اللي ارتكبوها أثناء الحرب العالمية الثانية. بعد كده تطور الموضوع، بقى مجلس الأمن بيصدر قرار بإنشاء محاكم جنائية خاصة تنعقد للنظر في جرائم معينة. يعني رواندا يحصل فيها مشاكل، مذابح كبيرة، يطلع قرار من مجلس الأمن بتشكيل محكمة تنظر في الجرائم اللي ارتكبت في رواندا. يوغوسلافيا مثلا حصل فيها إبادة جماعية للمسلمين أو الكروات، يبدأ يبقى في محكمة جنائية خاصة تنظر في الجرائم اللي ارتكبت على إقليم دولة يوغوسلافيا. محاكم الجناية الخاصة للأسف كان هدفها محدد، مجلس الأمن بيحدده، ليها ميثاق معين لا تخرج عنه. طيب، فالمجتمع الدولي تطور فكره وقال لك طيب احنا ليه ما يبقاش في محكمة دائمة؟ بدل ما احنا كل ما يحصل جريمة أو مصيبة في دولة من الدول مجلس الأمن ينعقد ويناقش وبعد كده يطلع قرار ويشكل محكمة تنظر الجرائم دي، وبعد كده لما تصدر أحكام ويتم القبض على المتهمين خلاص بينتهي عمل. فليه ما نعملش محكمة جنائية دائمة عشان تنصف الضحايا في أي وقت وفي أي مكان بدون ما نرجع لجهاز سياسي زي مجلس الأمن بيبقى ليه اعتبارات سياسية وليس قانونية. فمن هنا كانت فكرة نظام روما اللي جت، وكان فيها طبعا أستاذ بارز مصري أمريكي مصري، هو الدكتور شريف بسيوني، وهو كان بنسميه أبو القانون الجنائي الدولي. هو اللي ساهم في كتابة نظام روما الأساسي وفي إخراجه بهذا الشكل. ونظام روما الأساسي قايم على وجود محكمة جنائية دائمة هتبقى في هولندا تنظر في الأربع جرائم اللي قلت عليها بشكل دائم. يبقى أي حاجة تحصل في العالم كله ممكن المحكمة الجنائية الدولية تنظر فيها بس بشروط معينة. نظام روما الأساسي طبعا شارك فيه دول كثيرة منها الولايات المتحدة الأمريكية، لكن في النهاية الموضوع انحصر في أنه المحكمة بقت تمارس اختصاصاتها بشكل كبير في الدول الأفريقية بسبب أن الأنظمة القضائية هناك يعني مش قوية، وبالتالي دايما بيعتمدوا على المحكمة الجنائية الدولية في نظر هذه الأمور. برضو عشان نلفت نظر المشاهدين المتابعين، المحكمة الجنائية الدولية دورها تكميلي، يعني هي ما تدخلش does not kick in إلا لما القضاء الوطني يبقى غير قادر، مثلا ما فيش قضاة أو هو اللي طالب أو غير راغب، يعني مش عايز يلاحق المرتكب الجرائم دي. في الحالتين دول، أيا من الحالتين دول، القضاء الدولي بيدخل يمارس اختصاصه وينظر ويجمع الأدلة ويحقق ويصدر أحكام بشأن هؤلاء الأشخاص. اشمعنى هولندا؟ هي مش من الدول القاضة يعني. يعني هولندا يمكن هي دولة مش كبيرة في أوروبا، لكن هولندا ليها باع طويل في القانون الدولي. أولا فيها محكمة العدل الدولية، وده موجود من قبل الحرب العالمية الثانية. كان في المحكمة الدائمة للعدل الدولي كانت موجودة برضو في لاهي في هولندا. وهولندا طول عمرها بتحترم قواعد القانون الدولي وبتساند القانون الدولي بشكل كبير، فعشان كده عدد من الأجهزة موجود في هولندا. وبالعكس هي هولندا لعبت دور رائد كمان، مش بس على صعيد القانون الدولي، القانون الأوروبي. عدد كبير من الاتفاقات الأوروبية اللي جمعت الاتحاد الأوروبي كانت في هولندا أيضا في ماسترا. فلا هي ليها دور بارز في كتابة وصياغة الاتفاقيات الدولية. حضرتك كنت بتقول ان محكمة العدل الدولي موجودة في من قبل الحرب العالمية الثانية في هولندا. ده السابق على المحكمة الدائمة للعدل الدولي. اوكي مظبوط. هي بقى وتوارثها محكمة العدل الدولي، خدت القضايا اللي كانت موجودة قبل الحرب العالمية الثانية وكملت. محاكم العدل الدولية دي بقى موجودة في هولندا في كذا دولة ولا بس؟ لا هي دولة واحدة. هي بس. معلش انا دماغي راحت لبعيد من كتر الافلام وكده. الدول اللي ما مضتش او اللي ما اتفقوش على المعاهدة دي او الاتفاق ده، هي دي الدول لما بيجي مثلا حد يسرق بلايين الدولارات وبتاع، بعدين يقول لك ده هرب لكذا البلد دي،
لا ده مختلف. ده حاجة كمان تانية. الجنايات الدولية بتنظر 4 جرائم بس: جرائم إبادة جماعية، جرائم ضد الإنسانية، جريمة العدوان، جرائم الحرب. لكن اللي كلها يعني جرائم فيها قتل على نطاق واسع. طيب قبل ما نخش على الحته بقى بتاعت فلسطين واللي بيحصل اليومين دول بتفاصيله، سؤال سريع كده بس: هو مين اللي بيوظف القضاة يعني مين؟ ايه البلد يعني؟ في بلد مين اللي بيقرر القرار ده بما انه هو مش تابع لبلد معينه؟ مظبوط. اوكي، طيب هو بالنسبه للمحاكم الدوليه والقضاء الدولي في بعض الآليات المحددة لترشيح أشخاص إن هم يشتغلوا في وظيفة القضاء. فمثلا محكمة العدل الدولية لازم مجلس الأمن والجمعية العامة للأمم المتحدة هم اللي ينظروا ويعينوا قضاة محكمة العدل الدولية. بيتم اختياره من يا إما أساتذة الجامعات اللي ليهم باع طويل في تدريس القانون الدولي، يا إما محامين بارزين، يا إما قضاة بارزين في دول. يعني هو بيتم اختيارهم من الدول الأعضاء في المنظمة، وبيجيبوا ناس مشهود ليهم بالكفاءة والتخصص في هذه الأمور ويتم تعيينهم. وبيشتغل محكمة العدل الدولية فيها 15 قاضي من 15 دولة مختلفة كلهم أعضاء في منظمة الأمم المتحدة. نرجع بقى، كنا قاعدين بنتكلم من ازاي القصه كلها بدات في حته المحكمة العدل وكده اللي هي من 2015. احكي لنا كده ايه اللي حصل عشان نخش فيه. طيب هو من يعني بالنسبه للي بيحصل كجرائم في الاراضي المحتله، محكمة الجناية الدولية عشان تختص بيها لازم تبقى مكان الاختصاص أو الاختصاص المكاني بيها دولة موافقة على نظام روم أو طرف في نظام روم. الحقيقة فلسطين خاضت معركة قانونية أمام المحكمة الجنائية الدولية عشان تدخل تبقى طرف في نظام روم الأساسي، وبالتالي أي جرائم ترتكب على الأراضي الفلسطينية المحكمة الجنائية الدولية تختص بنظر. الحقيقة إسرائيل كانت معارضة ده وحاولت أنها تفشل هذه المحاولات، لكن من 2015 محكمة الجنائية الدولية قبلت فلسطين كدولة عضو في نظام روم، وبالتالي كل الجرائم اللي بترتكب على الأراضي الفلسطينية من حق المحكمة الجنائية الدولية أن تباشر اختصاصها وتنظر في هذه الأمور وتعاقب مرتكبيها بقرارات وأحكام ملزمة. ده بعد 2015 بالظبط. ايه بقى اللي حصل في 2015؟ لا، هو اللي حصل كانت معركة قانونية، انه كان في اعتراض على دخول فلسطين لنظام روما الأساسي، وفلسطين نجحت ودخلت في نظام روما الأساسي، وبالتالي ابتدى المدعي العام للمحكمة الجنائية الدولية يجري تحقيقات ويجمع أدلة عن الجرائم اللي بترتكب على الأراضي المحتلة. بس ده في الحالتين، في حالة المحكمة الجنائية الدولية وفي حالة كمان المحكمة الدولية نفسها. يعني هل ينفع محكمة العدل الدولية دلوقتي، هل ده برضو كان السبب ان جنوب افريقيا قدرت تطلع ترفع قضية ضد اسرائيل على فلسطين؟ لا ده مختلف وده احنا هنا بنتكلم في المحكمة الجنائية الدولية على جرائم ارتكبت على اقليم دولة في نظام روما الاساسي عشان ينعقد اختصاص المحكمة. تمام. انما محكمة العدل الدولية بتنظر اي انتهاك او اخلال بالقانون الدولي، وبالتالي بشرط ان الدولة ترفع دعوة امام محكمة العدل الدولية ضد دولة اخرى. وده اللي عملته جنوب افريقيا، رفعت دعوة ضد اسرائيل بتتهمها باخلال بانتهاك الاتفاقية الدولية الخاصة بالإبادة الجماعية، وبالتالي اسرائيل قبلت اختصاص محكمة العدل الدولية. خلي بالكم برضو في القضاء الدولي لازم الدول توافق انها تظهر امام المحكمة، انما في القضاء الوطني مثلا ما حدش بيطلب قبولك انك تظهر امام المحكمة. ده تطوعي، ده اختصاص الزامي، انت غصب عنك بتظهر امام المحكمة، لازم تدافع عن نفسك والا الحكم يصدر ضدك. انما في القضاء الدولي عشان بنتعامل مع دول ذات سيادة لازم هي تقبل، فالدولتين قبلوا فدخلوا مع بعض في هذه المعركة القانونية. طب وليه يقبل؟ يعني أنا النهاردة اترفع عليا قضية زي كده، دعوة زي كده، تقدر ترفض. إسرائيل قبلت. ليه قبلت؟ لأنه
التبعات الدولية لعدم قبولها دخول هذه الدعوة أو الانضمام لهذه الدولة أكبر بكثير. هي مش عايزة برضو المجتمع الدولي ينظر لها إن هي بتحاول تفلت من القضاء الدولي، لا، هي بتقول لك أنا عندي وجهة نظر هشرحها أمام العالم والقضاء الدولي هينصف مثلا يعني. لو أنا ما عنديش حاجة أخبيها وكده. بالظبط. مفهوم جدا. بالظبط. فمحكمة العدل الدولية بقى بتنظر في أمور أخرى مرتبطة بالمحكمة الجنائية الدولية، لكن ما فيش ارتباط مباشر بينهم، يعني لأن المحكمة الجنائية الدولية هي نظام مستقل عن نظام الأمم المتحدة، وبالتالي محكمة العدل الدولية بتنظر في حاجات معينة والمحكمة الجنائية الدولية بتنظر في أمور أخرى. طب ايه القضايا اللي اترفعت زي القضية بتاعت جنوب أفريقيا قبل القضية بتاعت جنوب أفريقيا، وإيه اللي حصل فيها؟ يعني هو العالم بالنسبة للقضية الفلسطينية طبعا في القضية المختلفة. لا، بالنسبة للقضية الفلسطينية احنا عندنا الدعوة بتاعت جنوب أفريقيا اللي رفعت السنة اللي فاتت، وعندنا رأي استشاري ده طلبته دولة اسمها نيكاراغوا وعضدته حوالي 54 دولة في الأمم المتحدة منها الدول العربية طبعا ساندو ده. والطلب رأي استشاري له قيمة قانونية كبيرة برضو، بس هو مش دعوة، يعني مش دعوة ما بين دولتين، لا، هو رأي استشاري. احنا عايزين نعرف رأي المحكمة في الممارسات الإسرائيلية على الأراضي المحتلة. ده مطلوب من يناير 2023، يعني قبل الضجة وقبل الضرب اللي حصل في 7 أكتوبر وبعد كده رد فعل إسرائيل. والرأي الاستشاري ده بيبقى معمول نقدر نقول ان هو نوع من انواع اللي هو كأن بروباجندا او مش بروباجندا، اللي هو نوع من انواع الاعلان. انا بقول للعالم كله شايفين المحكمة بتقول ايه على اللي بيحصل في اسرائيل، اللي هو له قيمة قانونية كبيرة قدام أجهزة الأمم المتحدة. يعني الدول، يعني هو كل الإجراءات القانونية دي بتهدف لإيه؟ تهدف إلى عزل إسرائيل عن المجتمع الدولي ووضع ضغط قانوني عليها. لما كل دول العالم عن طريق القضاء الدولي بتمارس ضغوط عليها وتصدر قرارات بتقول لها وقفي الحرب، وقفي قتل المدنيين، وقفي، كل دي أمور بتشكل ضغط كبير على قادة إسرائيل وعلى الدولة الإسرائيلية، مش سهل يعني. فده كله في إطار إنه نحاول نرجع العدل والإنصاف للضحايا. وبرضه بالنسبة للمحكمة الجنائية الدولية، ضحايا الفلسطينيين من حقهم إن هم يعينوا محامين يترافعوا عنكم أمام المحكمة الجنائية الدولية. برضه يعني المحكمة الجنائية الدولية بتعطي للضحايا نفسهم الحق في أن يمثلوا عن طريق محامين يشرحوا وجهة نظرهم اللي حصل لهم، الأدلة، كل ده يقدم أمام المحكمة الجنائية الدولية. بس لازم الأول نعدي بعض الإجراءات الشكلية سواء عن طريق الدائرة التمهيدية أو المدعي العام، عشان المحكمة بقى تنظر في الجرائم اللي ارتكبت من قادة إسرائيل. وده على شكل شخصي، يعني أنا مثلا لو أنا دلوقتي عيلتي توفوا في الإبادة الجماعية وأنا قدرت أهرب مثلا ورحت بلد تانية، أقدر أروح بقى للمحكمة الجنائية وارفع دعوة إن أنا حصل فيا 1 2 3 كشخص ضد لا، أنت مش بترفع دعوة، لأن ده حق كفيل للمدعي العام اللي هو كريم خان، اللي هو اوريدي ابتدى وبيعمل تحقيقات في الأمر، لكن تقدر تساعد عن طريق تقديم أدلة، شهادة، ابقى جزء من القضيه يعني. بالظبط. بس ما بقاش انا عندي قضيه لوحدي. لا لا. اوكي. طب رايك كمحامي دولي دلوقتي، الحاجه زي اللي كريم خان اللي هو المدعي العام عملها دي تداعياتها ايه؟ يعني هل دي حاجه فعلا كانت ضخمه قوي زي ما الناس كانت متخيله، ولا دي حاجه اللي هو ده اجراء عادي بيحصل عامه؟ هو طبعا اجراء عادي ومش عادي. هو اجراء عادي داخل في سلطات المدعي العام، لكن توقيته غير عادي، لأنه لأول مرة المحكمة الجنائية الدولية بتنظر في طلبات توقيف خاصة بقادة لدولة يعني حليف أساسي للولايات المتحدة الأمريكية. معلش ممكن نشرح الأول هو عمل إيه؟ فاهم قصدي؟ هو المدعي العام
من حقه انه يجري تحقيقات. فلما يلاقي ان هناك اسباب جديه ان ال4 جرائم اللي بتختص بيهم المحكمه الجنائيه الدوليه ارتكبت، بيعمل مذكره توقيف، طلب لتوقيف هؤلاء القاده والقبض عليهم تمهيدا لمحاكمته امام المحكمه الجنائيه الدوليه، القضاء الاسرائيليين بالظبط. فهو اللي عمله انه عمل ابلكيشن، قدم الطلب الى الدائره التمهيديه. الدائره التمهيديه دي من 3 قضاة هينظروا في هذا الطلب، فاذا راوا ان هذا الطلب له اسباب جديه، وده يعني likely to happen طبعا في ضوء الاحداث واللي بيحصل وصور القتلى والضحايا، هيتم تاكيد هذا الطلب، او الدائره التمهيديه تقول انا عايزه معلومات اضافيه، او ترفض هذا الطلب. طيب لو قبلت هذا الطلب واكدت ده عليه، فهناك كده قرار من المحكمه الجنائيه الدوليه بتوقيف القضاة الاسرائيليين وتسليمهم الى المحكمه الجنائيه الدوليه عشان يتم محاكمتهم عن الجرائم اللي ارتكبوها. ودلوقتي وساعتها بعدها بقى نبتدي حته اللي احنا كنا بنشرحها في الاول، ان هو لازم بلد محالفه للاتفاقيه روما. ساعتها لو هم سافروا القاده دي، سافروا في الاماكن دي، فساعتها ممكن حد او ان اسرائيل نفسها تطلع تقول والله يا جماعه اتفضلوا، احنا هنجيب لكم الناس دي. وده حصل قبل كده في بلاد تانية. لا، ممكن كمان اسرائيل تعمل حاجه تانية، انها تقول قضاءها الوطني هيحاكم القاده الاسرائيليين عن هذه الجرائم. دول اللي هم نتنياهو ووزير الدفاع. مظبوط. وده حصل قبل كده، ان بلاد سلمت القاده بتاعتهم اللي كانوا تحت عند عليهم زي حضور ان هم لازم يروحوا للمحكمه الدوليه، بيحصل في حاله التغير السياسي لقاده الدوله. لانه طبعا مش متوقع لما يبقى النظام الحاكم او الحكومه الحاليه موجوده في السلطه هتسلم نفسها. فلما يحصل تغيير بانتخابات ممكن الحكومه الجديده تسلم. ده زي ايه مثلا؟ ليبيا، العراق والحاجات دي؟ لا حصلت، يعني انا مش متذكر حاجات تفصيليه عشان اقولها بمنتهى الدقه، لكن حصلت من بعض الدول الاطراف، معظمها دول افريقيه، سلمت القاده بتوعها بعد تغير نظامها الحاكم، سلمتهم للمحكمه. طب وايه الوضع بقى دلوقتي؟ يعني دلوقتي لسه الموضوع بيتنظر فيه من ال3 قضاة، وهنشوف مظبوط النتيجة هتبقى ايه، وعلى اساسها هنشوف. بس طبعا يعني اللي باين والواضح من اللي بيحصل ان محدش هيسلم حد يعني. يعني والله يعني انا عندي تفاؤل ان الناس تاخد حقها. هو طبعا في يعني ما يشبه إجماع دولي على فظاعة الجرائم اللي ارتكبت، صعود ضحايا بعدد كبير، وبالتالي أعتقد أنه وارد ممكن مش السنة دي، السنة الجاية، ممكن في خلال 5-6 سنين الجايين يتم تسليم هؤلاء القادة للمحكمة الجنائية الدولية، أو يتم على الأقل محاكمتهم أمام المحكمة الإسرائيلية. فالنهاردة أنا عارف، بس برضو كنت عايز أخذ رأيك كمحامي، لأن النهارده انا سمعت ان المفروض طلع كمان قرارات ان هو من امريكا ان عملوا زي سانكشن، زي عقوبات على المحكمه الجنائيه الدوليه. ده عادي بيحصل ان ممكن بلد تقوم عامله عقوبات على المحكمه نفسها؟ لا، يعني هو طبعا الولايات المتحده الامريكيه بتتصرف انها الدوله العظمى او اكبر دوله في العالم، وبالتالي في بعض الأحيان تاخد قرارات أحادية أو انفرادية ضد منظمة دولية، ضد كيان دولي معين، لكن في النهاية دي قرارات انفرادية من الولايات المتحدة الأمريكية بتمثل ضغط على المحكمة طبعا، لأن الولايات المتحدة الأمريكية أكبر لاعب رئيسي على مستوى القانون الدولي، عشان برضو نبقى بنقول الكلام المظبوط، لكن ده بيشكل ضغط على المحكمة الجنائية الدولية. لكن أنا أتمنى وأتوقع المحكمة هتمضي في عملها، لكن هذه الضغوطات بتشكل بس عبء نفسي وعبء أرضا. ممكن يبقى هناك بعض الاعتبارات السياسية للولايات المتحدة الأمريكية بتمارس ضغوط معينة على المحكمة. ده ممكن يبطئ من عمل المحكمة شوية، ممكن يبقى فيه بعض الموازنات، يعني أمور معينة. لكن الولايات المتحدة الأمريكية بتتصرف باعتبارها إسرائيل حليفها الأساسي في المنطقة، بالتالي
بتقوم بممارسة بعض الضغوط على المحكمة، لكن لن توقف الإجراءات. تقدر توقف الإجراءات لكن عن طريق مجلس الأمن، بس بشرط ان ال5 دول الكبار يفترضوا. وطبعا يعني هيبقى صعب يبقى في اجماع داخل مجلس الامن على ايقاف هذه المحاكمات. اللي عندك الصين وروسيا بتشكل كتله دوليه كبيره مناوئه لكتله الولايات المتحده الامريكيه، غير ان فرنسا والمملكه المتحده البريطانيه ممكن يبقى ليهم مواقف اخرى برضه. عندي سؤال يعني ممكن تعتبروه خفيف شويه، بس يعني في دماغي دلوقتي، بما اننا في 2024 وفي تكنولوجيا وفي مواكبه للعصر، واظن المره دي الموضوع مختلف تماما بوجود السوشيال ميديا ووجود الانترنت، ان كل الكوكب وكل العالم بقى شايف كل حاجه بتحصل كل يوم، ما بقيناش نقدر نخبي حاجه عن الناس ان هي تشوفها. وعلى الصعيد المحلي دلوقتي، يعني لو حصل مشكله بين انا وكريم ورحنا للمحكمة، ممكن اوري واتساب او ممكن اوري فيديو على انستجرام او ممكن ويتاخد بالاعتبار، لان هو دلوقتي في حقيقة الامر. لا، دي حضرتك بتتكلم على حاجة اسمها rules of evidence، يعني قواعد الاثبات. دي بتختلف من قانون لاخر. يعني في قانون ممكن يقول لك انا هاخد بطرق الاثبات التقليدية، يعني عقد موقع توقيع حي مش الكتروني مثلا. لازم يبقى فيه مثلا ورقة انت موقعها. في بعض الأنظمة القانونية بتاخد بقى بالحاجات المور ادفانسد، اللي هو واتساب مسج، رسالة على الواتساب، حاجة على السوشيال ميديا. في ناس بتعاقب على الحاجات اللي بينشروها على السوشيال ميديا. فدي طرق الإثبات بتختلف من دولة لدولة. ده بقى القانون الوطني، كل دولة ليها قانونها اللي بيتطبق داخل الإقليم. ده احنا اتكلمنا المثل ده على القانون الوطني او المحلي. أيوة. انا بقى بتكلم دلوقتي تطبيقه على الدولي. دلوقتي احنا شايفين مجازر وشايفين ايه اللي بيحصل على الاراضي المحتلة، وشايفين اطفال من غير رؤوس، حاجة يعني صعبة جدا، وكل العالم شايفها بالمحاكم الدولية بالقادة بتاعت كل الدول. هل ده ممكن يأثر على النتائج اللي ممكن تحصل في خلال الشهور القادمة؟ هو طبعا القضاء الدولي بياخد بطرق إثبات معينة ومحددة. ليه؟ لأنه الفوتج أو الصور اللي بتتناقلها وكالات الأنباء العالمية دي بالنسبة للقضاء الدولي ولأي شخص محامي دولي هي ليست طريقة كريدبل أو تقدر تعتمد عليها. لا، هو بيتم الاستناد إلى المنظمات المتخصصة أو الأشخاص اللي موجودين on ground هناك، بيطلعوا صور، بيطلعوا أنواع محددة من الأدلة، تقارير بتصدر، ناس تابعة للأمم المتحدة بتصدر تقارير بتقول والله حصل هجوم يوم كذا، أسفر عن مدنيين تم قتلهم وإحنا شفنا الجثث والكلام ده كله. فده الطرق الإثبات اللي بياخد بس ما بياخدوش السوشيال ميديا والحاجات دي بالاعتبار. لا، ممكن تؤخذ كقرائن مش دليل. يعني احنا برضو في القانون في فرق بين القرينة والدليل. الدليل ده بيبقى حاسم، يعني انت ارتكبت فعلا الجريمة دي بموجب الدليل ده، يعني ما تقدرش ترفيوتت او ما تقدرش تدحضه. انما القرائن دي بتبقى بتشكل قناعة القاضي، يعني بتبقى مجموعة امور معينة. مثلا هو شاف تقرير للBBC، شاف لحاجات وكالة الانباء الفرنسية whatever، بيبص عليها بتشكل قناعته. ممكن يقدم الضحايا يقدموا صور ليها وتشكل قناعة القاضي، بس مش هيستند إليها بشكل حاسم، لازم يستند إلى أدلة. خدي بالك الجنائي، القانون الجنائي الدولي زي أي قانون جنائي وطني، لازم عشان تعاقب شخص ويصدر بحقه عقوبة لازم تبقى دليل beyond reasonable doubt، يعني بدون أدنى مجال للشك هو ارتكب هذه الجريمة فعلا. طب يعني دلوقتي كل الحاجات دي عشان كده لما بيحصل ان بيجي حد مثلا من تابع للأمم المتحدة او كده وبيتأذي، اتضرب في وسط الضرب،
عشان كده هل ده بيتخذ دليل ولا برضه يبقى ده؟ لا طبعا هيؤخذ طبعا بين الاعتبار. طبعا كل الممارسات اللي حصلت والافعال اللي حصلت العالم كله شاهد عليه، لكن طرق اثباتها بقى دي صنعة المحامي الدولي وهو بينظر، والمكتب الدعاء العام والدعاء العام هو بقى بيحضر ورق القضية ويبرزها، بيطلع بقى الامور او الادلة المختلفة اللي تعضد من اتهام الاشخاص بالجرائم. طيب دلوقتي بقى عايزين رأي الدكتورة كمحامي وكمواطن عربي في ايه اللي بيحصل دلوقتي، ومتخيل ايه اللي هيحصل قدام، وهل في امل اصلا في القضية الفلسطينية، وهل اللي احنا بنعمله كمواطنين عاديين اللي هو احنا بنحاول نشير على السوشيال ميديا وبنحاول نحط الفيديو ده ونقول ده ونكتب حاجات وبتاع، هل ده بيأثر على رأي القضاء الدولي مثلا؟ يعني اديني كده في الاخر ايه رأيك في اللي بيحصل وايه اللي هيحصل؟ طبعا يعني هو بالنسبة للقضاء الدولي سواء محكمة العدل الدولية هتنظر في الدعاوى اللي موجودة، وطبعا من المرجح انه يبقى في احكام معينة تصدر بإدانة إسرائيل حسب طبعا الإثبات، قواعد الإثبات وحسب المستندات المقدمة والمذكرات. فعندنا دعوة موضوعية بتنظرها المحكمة تصدر فيها حكم ملزم، في قرار استشاري برضو هيصدر من محكمة العدل الدولية برضو هيبقى ليه قيمة قانونية أمام المنظمات الدولية المختلفة، هيصاحبه برضو ملاحقات قانونية من جانب محكمة الجنائية الدولية. فهيبقى في ضغط على دولة إسرائيل وعلى قادة إسرائيل لوقف هذه الانتهاكات والمخالفات والجرائم، وفي نفس الوقت على التوازي أو in parallel يعني هيحصل اعتراف بدولة فلسطين من جانب عدد من الدول، ويمكن شفنا كذا دولة أوروبية ابتدت في هذا الأمر، وبالتالي هيبدأ تسريع من انتباه المجتمع الدولي للقضية الفلسطينية. أتمنى طبعا كمحامي وكأستاذ جامعة عربي إنه الشعب الفلسطيني ياخد حقه ويحصل اعتراف لفلسطين كدولة مستقلة لها سيادة، تبقى عضو كامل الحقوق والالتزامات داخل منظمة الأمم المتحدة، يحصل ملاحقات جنائية لكل من ارتكب جرائم بحق الشعب الفلسطيني، ويتم القبض على هؤلاء القادة اللي ارتكبوا الجرائم دي وتم محاكمتهم أمام محاكم دولية، ويحصل يعني يرد الحق لأصحابه، الشعب الفلسطيني يرجع إلى دياره وقراه ومدنه ويستتب الأمر. برضو ده بيمثل لنا أهمية كبيرة، وفي نفس الوقت لما العدل يسود يعني المشاكل هتقل في المنطقة، هيحصل ازدهار وتقدم لجميع دول المنطقة، مش بس فلسطين أو الأراضي المحتلة، لا كل دول المنطقة هتستفيد من سلام دائم يحصل في المنطقة دي، وهيبدأ السلام ده بأن الشعب الفلسطيني ياخد حقوقه كامل. يعني أنا من اللي فهمته، حاجة من الحاجات اللي فهمتها من كلام حضرتك دلوقتي وصححني لو أنا غلطان، إن من أهم الحاجات اللي تحصل الأول الاعتراف بالدولة، منها ممكن ده حياة أو كدولة مستقلة، إن هي ساعتها وفي حاجات كتير قوي قانونيا دوليا ممكن تبتدي تاخد مجراها. هل ده صح؟ طبعا هو الاعتراف في القانون الدولي هو عملية قانونية وسياسية، لكن أثاره بشكل رئيسي أثار سياسي. لما تعترف بدولة زي فلسطين هتبدأ الدول العالم تتعامل معها، ترتبط معها بعلاقات دبلوماسية، تفتح سفارات لهذه الدول داخل فلسطين، فلسطين بقى ليها سفارات في هذه الدول، وبعد كده نبدأ في الخطوة الثانية وهي الاعتراف من جانب المنظمات الدولية. إن المنظمات الدولية في جزء منها الحقيقي معترف بفلسطين بس كدولة مراقب زي الأمم المتحدة، فليها حقوق منقوصة، يعني مش زي مصر مثلا، مش زي الولايات المتحدة الأمريكية لا تستطيع أن تصوت على القرارات مثلا في الجمعية العامة، لأنها دولة مراقب، هي تراقب تحضر الاجتماعات لكن ليس لها الحق في أن تشارك.
فإنها تاخد عضوية كاملة لازم يحصل عن طريق موافقة مجلس الأمن والجمعية العامة للأمم المتحدة. طبعا للأسف حتى الآن الولايات المتحدة الأمريكية بناء على ضغط طبعا من إسرائيل موقفة قبول فلسطين كدولة كاملة العضوية. لكن في محاولات لما يحصل بقى الأحكام دي تصدر من محاكم الدولية والقضاء الدولي ويحصل إجماع من المجتمع الدولي على حقوق الشعب الفلسطيني، هيبدأ يبقى في صعوبة للدول الحليفة لإسرائيل إنها تظل على موقفها الثابت ده، فيبدأ خلخلة لهذه المواقف اللي هي ضد حقوق الشعب الفلسطيني، ويحصل في النهاية تطور طبيعي ناحية الاعتراف بفلسطين كدولة كاملة لها السيادة على أراضيها المحددة طبعا بموجب قرارات الأمم المتحدة. والاعتراف ده لازم يبقى من جميع دول العالم ولا بيبقى بالأغلبية؟ لا، ما فيش نصاب معين لعدد الدول، يعني في يعني أي عدد من الدول يكفي. لكن بعض فقهاء القانون الدولي بيقولوا والله لازم على الأقل تبقى دولة أو 2 من الدول الكبرى تعترف بها من 5. يعني لأن هم دول الدول اللي بتشكل ضمير المجتمع الدولي وليهم قدرات سياسية واقتصادية وعسكرية كبيرة. فبالتالي لما يبقى في جزء من هذه الدول بيعترف بدولة معينة هيبقى في تجاوب أكبر من جانب المجتمع الدولي. بس مش لازم كل دول العالم، وما فيش عدد معين، ما فيش نصاب معين، ما فيش مثلا 10 دول ملهاش ترتيبة. لا يعني وده مش حاصل دلوقتي ولا واحدة من الدول الكبرى. لا، يعني معظم الدول المعترفة بفلسطين يعني الدول النامية وعدد من الدول العربية، لكن الاعتراف على مستوى واسع أو كبير كدولة مستقلة ولا سيادة مش مطلق. لكن هم معترفين بدولة إسرائيل. طبعا إسرائيل دولة في منظمة الأمم المتحدة من وقت إنشائها معترف بها. معلش أنا هننقل بس أنا في حتة. طيب لو حصل إن حصل الاعتراف بدولة فلسطين وفي اوريدي اعتراف بدولة إسرائيل وهم على نفس الأرض. لا، هم مش على نفس الأرض، هم كل دولة لها إقليمها المحدد، ده اللي هم عملوه بالظبط. لكن في التاريخ وفي الخريطة هي دولة فلسطين كاملة. طبعا ده التاريخ مثلا لما هو حصل ترسيم للحدود وإسرائيل لها إقليم معين وفلسطين لها الضفة الغربية وقطاع غزة. فلو حصل الاعتراف بالدولة الفلسطينية هيبقى الحدود دي بقى هتبقى اوفيشال، يعني هي موجودة، وهي ممكن يبقى فيه بقى نقاط حدودية، يبقى فيه معابر، يبقى فيه قوات هنا أو هنا تمارس سيادة، ما يبقاش فيه بقى احتلال، لأنه الاحتلال الإسرائيلي الدائم لهذه المناطق يعني أدى إلى أنه الشعب الفلسطيني مش قادر يقرر مصيره، أنه هو عايز دولة كاملة ويبقى ليها نظام أو حكومة واحدة تحكم الإقليم كله سواء قطاع غزة أو الضفة الغربية، يبقى تحت سيطرة حكومة واحدة. أنا كان قصدي بأوفيشال إنه يعني يمارسوا بقى اللي هو يبقى فيه البوليس وفي الجيش ما يبقاش على الورق بس مش اللي هو كده هم محتلينهم أصلا. طب إحنا دورنا إيه بقى؟ هل لينا دور في كل والله الدور بالنسبة للمتخصصين إنه يبقى في ملاحقات قانونية دي أمام القضاء الدولي بكافة أنواعه. يعني هو الموضوع مش مقتصر بس على محكمة العدل الدولية والمحكمة الجنائية الدولية، هناك محاكم أخرى ممكن تمارس اختصاصها في محاكم وطنية، فيبقى في ملاحقات قانونية لكل من ارتكب هذه الجرائم عشان يحصل ضغط كبير على هؤلاء الأشخاص لكي يتوقفوا عن الجرائم اللي بيرتكبوها. لكن ما لناش دور يعني كمواطنين او
والله يعني الناس بتعمل شير للصور، للحاجات اللي بتحصل، نداءات، ممكن مطالبات أو بيتيشنز تقدم للمنظمات الدولية، للجمعيات المختلفة، المنظمات العاملة في مجال حقوق الإنسان، عشان تقدم تقارير وتكتب تقارير على هذه الانتهاكات. لأن كل هذه التقارير بتدين مرتكب هذه الأفعال وبتشكل دليل أمام القضاء الدولي. وهو في الآخر زي أي حاجة، كتر الضغط من كل حتة بيولد في الآخر إن أكيد هيحصل نتيجة، بيولد الانفجار. ولو في مظاهرات في أوروبا طبعا وفي الآخر ما هو الناس اللي بتبقى في المحكمة الدولية وفي المحاكم كلها في الآخر هم بني آدمين، فهو أكيد بيجيله برضه كل الحاجات دي، فهو نفسه بيبتدي غصب عنه يبقى عايز يتحرك. في كل الأحوال هتوصل. احنا اتكلمنا كويس قوي النهاردة على المحكمة الجنائية والمحكمة الدولية، محكمة العدل الدولية. بره دول بره دول ايه الحاجات التانية لواحد بيشتغل بقى كمحامي دولي؟ ايه بقية التخصصات او ايه بقية اشكال الحاجات الدولية اللي ممكن تبقى موجودة؟ زي مثلا حاجات تريد ديسبيوتس، حاجات مثلا جوه ليها اثر، ليها علاقة بالبيزنس ما بين بلد وبلد. ايه اشكالها التانية؟ طيب، هو قانون دولي أفرعه كثيرة جدا، لكن من أهم المجالات اللي حصل فيها تأثير أو تغلب القانون الدولي على الدبلوماسية هو اللي بنسميه تريد اند انفستمنت، التجارة الدولية والاستثمار الدولي. في المحاماة الدولية تقدر تمارس مثلا قانون الجناية الدولي، ده تمارسه قدام محكمة الجناية الدولية، قدام المحكمة الأوروبية لحقوق الإنسان، قدام المحكمة الإفريقية لحقوق الإنسان والشعوب. ده تخصص الجناية الدولي. في تخصص قانون دولي عام، ده بيتم ممارسته أمام محكمة العدل الدولية لما تمثل دولة ضد دولة، فأيا كان المشكلة، فأيا كان المشكلة، مشكلة استثمارية، مشكلة تجارة، مشكلة ترسيم حدود، مشكلة بيئية، أي مشكلة. في هناك أيضا ممارسة متعلقة بالتجارة الدولية. عندنا منظمة اسمها منظمة التجارة العالمية. لما بيحصل نزاع قانوني بين الدول بيتم اللجوء إلى حاجة اسمها بانلز أو فرق تسوية، دي زي هيئات تحكيم، وده بيتم اختيارهم، وهم بينظروا في النزاع في مدة معينة ويصدروا أحكام ملزمة للدول، والدول عليها أن تنفذ هذا الالتزام. يعني مثلا دولة مثلا متضايقة من دولة أخرى بتقوم مثلا بسياسات حمائية، يعني بتعمل دعم لصناعتها الوطنية. الدعم ده مخالف لقواعد القانون الدولي، عشان لازم تبقى المنافسة واحدة بين الصناعات المختلفة. فتيجي دولة تقول لك والله أنا هدعم القطاع الصناعي بتاعي، هديله فلوس، هعمل له إعفاءات ضريبية أو جمركية عشان يقدر يقوم وينافس. ده بيحصل عليه مشاكل وقضايا كبيرة بين الدول، والحكم اللي بيصدر وفقا لقواعد القانون الدولي. ده بالنسبة للتجارة الدولية، يعني تجارة السلع والخدمات. في حاجة تانية متعلقة بالاستثمار الدولي، يعني المستثمر جه عمل مصنع مثلا في مصر، وحصل أيا كان مثلا بعض المخالفات، تم سحب الترخيص منه، هو ممكن يرفع دعوى تحكيم ضد الدولة المصرية أمام حاجة اسمها الإكسد أو المركز الدولي لتسوية منازعات الاستثمار. مش بس مصر، أنا بضرب مثال يعني عشان إنما أي دولة أخرى، اليونان، الولايات المتحدة الأمريكية، فرنسا، أي دولة في العالم، فالمستثمر بيقف ضد الدولة. ده برضو من الأفرع اللي فيها نشاط للمحاماة الدولية بشكل كبير. المستثمر بيقف ضد الدولة بس بيرتكز لقواعد القانون الدولي، إن المفروض الدولة تحميه، تقدم له معاملة عادلة ومنصفة، ما تميزش بينه وبين المستثمرين الآخرين إلى غيره من القواعد الدولية. وبيبقى الفيصل بين الدولة والمستثمر قانون الدولي مش القانون الوطني. فده برضو من الأفرع اللي فيها ممارسات قانونية كبيرة، وفي أحكام ملزمة بتصدر ضد الدول من أول الولايات المتحدة الأمريكية لغاية أصغر دولة في العالم.
الولايات المتحدة الأمريكية مثلا خسرت دعاوى كثيرة في التجارة الدولية أمام الاتحاد الأوروبي أو أستراليا أو اليابان أو الصين إلى غيره. هل بيحصل إن ممكن يبقى في منازعة ما بين إن أنا دلوقتي أنا مستثمر فتحت حاجة في بلد تانية، هل بيحصل إن أنا يبقى جزء منها يبقى جوه القانون الدولي وجوه جزء منها يبقى في شوية من المشاكل تبقى جوه القانون اللي جوه البلد، القانون الوطني طبعا، فيرفع قضيتين، واحدة جوه وطني طبعا. المستثمر عامة لما بيحط استثماره في دولة معينة فبيلتزم بقوانين هذه الدولة. فده بنسميه الهوست كونتري أو الدولة اللي بتحتضن الاستثمار. الدولة دي لو حصل مخالفات من أي من الجانبين سواء الحكومة أو المستثمر بيبقى فيه إجراءات تقاضي وطنية أمام المحاكم الوطنية. لكن في نفس الوقت لو هذا المستثمر دولته موقعة اتفاقية دولية مع الدولة مستضيفة استثماره يقدر ياخدهم ناحية الاستثمار الدولي. بس في حاجة يعني في مبدأ يعني دولي معروف إنه ما ينفعش يعمل كذا كليم واحد يعمل فيه إجراءات متوازية أمام القضاء الوطني وأمام القضاء الدولي أو التحكيم الدولي. يعني يختار يا يروح قضاء وطني يا يروح تحكيم أو قضاء دولي، بس ما ينفعش يجمع بين الاتنين عن نفس السبب. بس ما ينفعش يبقى نفس المشكلة بس بيخش بدعوتين مختلفين. إن مثلا هنا ممكن بيبقى الأولانية بناء على القانون الدولي بنسميها treaty claims مطالبات بناء على اتفاقات دولية، والتانية بتبقى اسمها contract claims مطالبات بناء على العقد الداخلي اللي وفقا للقانون الوطني. طيب بما اننا بنسأل بقى اسئلة غوغائية هوية مجهولة الهوية اللي عارف انت الاسئلة اللي هي طب انا هموت واعرف. دلوقتي انا ماشي في صلاح سالم. ايه ده ما كنت متخيل نروح هناك خش لي بس. انا ماشي في صلاح سالم وفي لجنة وقفوني وكنت بعمل حاجة غلط ايا كانت، وقمت مطلع الباسبور الامريكي، وده بيحصل كتير قوي. تطلعت الباسبور الامريكي او الباسبور الاوروبي او كده اللي هو دي بتبقى معناها ايه؟ اللي هو ليه الشخص بيطلع باسبور بثقة قوي كده اللي هو على فكرة انا مش مصري؟ دي متعلقة شوية بالقانون الدولي. انه في اتفاقية اسمها اتفاقية فيينا للعلاقات الدبلوماسية وفي اتفاقية فيينا للعلاقات القنصلية. الاتفاقية دي بتلزم الدول الأعضاء فيها إنه لما يبقى فيه تم القبض على أجنبي شخص مش وطني إنه يجب أن يتم التحدث مع سفارته لكي تعين له محامي يدافع عن نفسه في القانون الوطني، في القانون البلد اللي هو اتقفش فيها. ما هي الدول اللي هو اتقفش فيها دي كلها أطراف في اتفاقية فيينا فعاملة تصديق ليها، فهي تعتبر جزء من القانون الدولي. يعني أنا هقول لك على موضوع أنا كنت اشتغلت فيه وأنا في الولايات المتحدة الأمريكية. كان عندنا كنت أنا بشتغل إديتور فبكتب مقالة وبراجعها عن إعدام حوالي 50 مكسيكي من تجار المخدرات المكسيكيين في تكساس، في ولاية تكساس. فالحقيقة هي تابعة للولايات المتحدة الأمريكية بالضبط في الولايات المتحدة الأمريكية. فالحقيقة أنه كان من ضمن المشاكل الإجرائية أنه لما تم القبض على المواطنين المكسيكيين دول في تكساس لم يتم إخبار سفارته. المفروض يتم إخبار سفارة المكسيك وتعين محامي وهو اللي يجي يدافع عن المواطنين المكسيكيين، ومن حقهم أنهم يرفضوا الحديث لغاية لما يجي محامي ويدافع عنهم عشان تكتمل الإجراءات. ده جزئية متعلقة بحماية الأجانب في الخارج. يعني الأجنبي برضو في النهاية مغترب ممكن لا يتمتع بكافة الحقوق اللي بيتمتع بها، أو ما يعرفش مثلا أو ما يعرفش اللغة فيقول كلمة تفسر إنه اعتراف منه بحاجة هو ما ارتكبهاش. فعشان كده القانون الدولي بينص على بعض الضمانات للأجانب عشان يقدروا يدافعوا عن نفسهم بشكل سليم. هو مش الهدف إفلاتهم من العقاب، هو الهدف إنه نراعي الإجراءات إن يبقى فيه شخص يدافع عنهم ويبقى عارف لغة الدولة. بس بيحاكم تابع لقانون الدولة اللي ممسوك فيها طبعا.
يعني الامريكي ده لو عمل حاجه غلط بيحاكم في المحكمه المصريه طبعا، ويتعاقب في السجن المصري لو محكوم عليه طبعا. اوكي. الا لو كان دبلوماسي. لو دبلوماسي بيتمتع بحصانه دبلوماسيه، والحصانه دي بتمنع سلطات الدوله انها تقبض عليه، وبالتالي بيبقى عنده حصانه، فبيبقى الدوله المستضيفه تقول والله انا بعلن هذا الشخص غير مرغوب فيه، فعليه ان يترك البلاد ويتحاكم في بلده. ده بقى متروك لدولته اصلا، يعني ممكن يبقى صباح الفل كده ما فيش اي حاجه. بس هو اقصى حاجه يقدروا يعملوها انهم يرحلوه. ايوه اوكي، يعني مش يرحلوه، يعلنوا انه غير مرغوب فيه فهو يسافر. لو سمحت فاللي هو لانه المطار هناك على فكره بيمثل الدوله، فما ينفعش تطرده كده بالسهل، يعني انت كده بتهين الدوله المرسله. لكن هو عليه التزام انه يحترم قانونك. غير الدبلوماسيين لان هم بيبقوا سوبرمان وباتمان ومحدش بيعرف يعمل لهم حاجه. اللي طلع بقى الباسبور ده بيطلعه بثقه قوي كده ليه؟ ما هو في الاخر يا باشا انت رايح نفس المحكمه اللي زميلك المصري مثلا رايح، يعني عشان يستدعي تدخل السفاره فقط. يعني السفاره تكلم وتبعت له محامي ويبقى فيه يعني اهتمام من سفارته باحواله كده، اللي هو وجع دماغ، في وجع دماغ هيحصل وفي دوشه وفي وانا هكلم حد ويجي حد واقعد استنى والحاجات دي. طب معلش سؤالين كمان بس عشان الحوار ده شيق جدا. بيقول لك مش عارف مين سرق بنك، ده اللي انا كنت عايز اتكلم عليه في اول الحلقه. واحد سرق بلايين الدولارات، مدير بنك، وسافر على ما اعرفش، بيبقى في بلاد كده لو سافر عليها انسى يا باشا، خلاص كده هو راح. دي بتبقى مرتبطة باتفاقيات التعاون القضائي. يعني بمعنى ايه؟ بمعنى انه شخص بيرتكب جريمة معينة في دولة ويسافر قبل ما يتم ملاحقته او القبض عليه، فبيختار دولة مش موقعة اتفاقية تعاون قضائي مع الدولة اللي ارتكب فيها الجريمة، عشان ما يبقاش فيه التزام على الدولة اللي راحها انها تسلمه. ما هو في النهاية احنا عايزين ايه؟ تسليم الجاني، يرجع الدولة اللي ارتكب فيها جريمته ويحاكم عشان نشوف هو عمل فعلا الفعل ده ويتعاقب ويسجن. فبيتم اختيار بعض الدول اللي مش موقع هذه الاتفاقية عشان يبقى زي سيف هيفن، يعني مكان، ويروح بقى يقعد يبلبط هو في بلد التانية دي ومحدش يقدر يقبض عليه، والدولة ما تقدرش تبعت حد يروح يقبض عليه. يعني لا، في وسائل مختلفة، بس هي يعني الافلام كده تجاوز جيمس بوند اين يمو ولا صحيح في بلد تانية. ايوه وياخدوه في تابوت وبتاع الجو ده، بوحه هوب القلعه جنب البحر. معلش احنا بس ساعات بنتطرق. اوكي، فلو مش فهو بينقي بلد مش عامله معاهده مع البلد اللي هو ارتكب فيها الجريمه، فبيروح بقى يبقى هو تمام كده. ما ايوه، وموضوع ان هم يبعتوا حد ده بقى بيبقى ليه اتفاقيات تانية طبعا، بيبقى في تعاون بين الدولتين عشان يحصل تسليم للاشخاص دول. طيب اخر واحد بقى انا مثلا في واحد بعديك بقى بالنسبه لنا تحدي سويسرا. بيقول لك مش عارف ايه اللي هي افتح بنك في سويسرا. اشمعنى؟ ايه موضوع البنوك في سويسرا ده؟ يعني هو بيتم اختيار سويسرا عشان في قوانينها بتحمي سرية الحسابات بشكل كبير، وبالتالي بيبقى فيه يعني توفر عنصر من الحماية لأموالك بشكل أكبر من أي دولة أخرى. فهي سويسرا مختلفة في هذا الشق، بس يعني إنها دولة بتحترم سرية الحسابات بشكل كبير، والقانون السويسري ليه نصوص متعلقة بهذا الأمر، فعشان كده الناس بتختار سويسرا بشكل كبير. برضو يمكن أنا بخمن، ما عنديش معلومة، أنه ممكن سويسرا برضو مش منضمة لاتفاقات دولية تلزمها بالتعاون مع الدول الأخرى، فعشان كده هي مكان معزول شوية، يقدر أي شخص يحط فيه أمواله ويبقى ما تقدرش مثلا الدولة تعرف إن الراجل ده عنده حساب في سويسرا وفيه كذا مثلا، صح؟ أي مظبوط. لكن في استثناءات دايما، يعني في استثناءات وفي ملاحقات لناس وفتحوا في سويسرا وفي دول أخرى.
بس دايما سويسرا ليها يعني ذاتية معينة يعني أو مستقل. اللاجئين سواء بيبقى فيه لاجئين حروب وكده، وبيبقى فيه لاجئين اللي هو بقى أنا عايز أطلع أعيش في أمريكا ومش عارف أطلع فيزا فأنا عملت لجوء سياسي أو لجوء ديني، أو ده يعني وضعه إيه على الخريطة؟ لأن أنا اللي أنا فاهمه مثلا لو عملت لجوء ديني وسافرت ما تقدرش ترجع البلد قبل ما تاخد الباسبور بتاع البلد اللي انت روحتها بعد سنين معينة، حاجات كده. لا تقدر، الحوار ده ناس كتير فاكرة كده، تقدر ترجع بس مش تعرف تروح تاني. ايوه ما انا قصدي بقى لا هو التفاصيل دي. اللاجئين ده طائفة من الناس بتتعرض لمشاكل معينة في دولهم. انا ماليش دعوه بالممارسه الحقيقيه والواقعيه ان هو بيكذب او فعلا بتكذب او بتقول لا. في مفوضيه اللاجئين تبع للامم المتحده، مكاتب معينه تابعه للامم المتحده بتنظر في طلبات اللجوء وبتراجعها وبتاخد معلومات وبتبلغ بيها السلطات الوطنيه، وبناء عليها بيتم منح اللجوء او عدم منح هذا اللجوء. بس الموضوع بينظم اتفاقيات دولية بالتعاون مع السلطات الوطنية، لأن أنت في النهاية بترجع إلى دولة هربا من دولة أخرى ممكن تبقى دولتك مثلا يخشى على حياتك فيها لو فضلت مكمل، فبتهرب من الدولة وترجع إلى دولة أخرى. بتبقى عايز تاخد وصف لاجئ، بتتمتع ببعض المزايا، بتاخد مبالغ معينة تعيشك عشان تقدر تعيش، وبالتالي ما بترجعش دولتك إلا لما تتغير الظروف اللي كانت بتشكل خطر على حياتك أو سلامتك أو سلامة أسرتك. تجار المخدرات والسلاح تجار المخدرات والسلاح اللي هم بيشتغلوا بين بلاد مش في نفس البلد، يعني اللي هو مثلا في كولومبيا ولا في المكسيك بيزرع الحاجة بيعملها وبعد كده يصدرها لأمريكا، ده بيتحط لما بيتمسك بيتحط تحت على حسب اتمسك فين، ولا عشان الشغل بتاعه بين البلاد دي فبيتحط تحت حكم مين؟ طيب ولا حكم الكل بقى بيتعمل عليه حفلة؟ طيب هي المخدرات مجرمة في كل دول العالم. لا بس معلش. طبعا بعض الدول في استثناءات. هولندا عايشين وامريكا في حاجات في امريكا طبعا يعني حسب قانون كل ولايه، ده امريكا كمان 50 ولايه. انما بصفه عامه هي الجريمه يعني هي مجرمه في معظم دول العالم. طيب تجار المخدرات بيشتغلوا كروس بورتر ما بين دول، يبقى الجريمه ارتكبت في كل هذه الدول اللي حصل فيها حلو. او وقع فيها جزء من الجريمه. بس ده برضو ده اختصاص قانون جنائي، يعني ده مش دولي، ده اكتر جنائي، يعني اساتذه القانون الجنائي هم اللي يقدروا. الوطني قصدك؟ لانه هيبقى كانه عنده قضيه في كل بلد من دول عشان نشوف بقى يا سلام، فهو يتحكم عليه هنا 20 وهناك 10 وهنا 5 ويقعدوا بقى يبصوا بعض. لا ما في بقى تسليم مجرمين، وفي ممكن تقضي عقوبه هنا وتكملها في دوله اخرى. بس دي برضو اساتذه القانون الجنائي هم اللي يكلموا فيها افضل مني الصراحه. انت اللي هو تبقى واخد تايم شير خلصت 10 سنين في هولندا، 3 سنين في اليابان، تعالى لفيت العالم يبقى سافر. حلوة مش وحش. طيب عايزين نخش بقى على القانون الدولي ودراسته، وايه اللي دخلك القانون الدولي اصلا، ولو حد من اللي بيتفرج من الشباب الصغير اللي بيتفرج علينا مهتم انه يخش حاجه زي كده يتوقع ايه والمفروض يعمل ايه اوكي. طيب انا طبعا عندي خلفيه قانونيه، والدي الله يرحمه كان رئيس محكمه استئناف، فانا اتربيت في بيت قانوني، فعشان كده حبيت دراسه القانون او الحقوق. كنت من اوائل الثانويه العامه دخلت كليه الحقوق جامعه القاهره قسم انجليزي. كنا بندرس قانون المصري طبعا بصفة أساسية، لكن برضو بندرس قواعد أو مبادئ أساسية في القانون الأمريكي، القانون الإنجليزي إلى غيره، القانون الدولي طبعا. لما اتخرجت كنت أول دفعتي، فجالي أني أتعين في النيابة العامة أو أن أكمل معيد والمحامي.
فالحقيقة كملت، استقلت من النيابة وكملت كمعيد في كلية الحقوق. دخلت قسم قانون دولي عشان كنت حابب القانون الدولي وممارسته، وتدرجت بقى من معيد لمدرس مساعد. سافرت الولايات المتحدة الأمريكية، عملت ماجستير ودكتوراه في القانون التجاري الدولي في سنة 2009 في جامعة جورج واشنطن. في نفس الوقت دخلت في نقابة محامين نيويورك، كان ليها امتحان على مدار يومين ونجحت فيه، فأنا مسجل في نقابة محامين نيويورك وفي نفس الوقت نقابة المحامين المصرية. رجعت مصر ورجعت أشتغل على المحاماة الدولية. هو بس الكونسبت في مصر مش مفهوم شوية، يعني هما بيبصوا إن المحامي الدولي هو أي محامي عنده لغة إنجليزية أو درس بره أو بيأدفايس أو بيدي استشارات للشركات الأجنبية في مصر. على حين إنه إحنا عندنا نقدر نقسم المحامين 3 أنواع. النوع الأول هو اللوكال كونسل أو المحامي الوطني، اللي هو دارس قانون مصري وبيدي استشارات على القانون المصري سواء باللغة الإنجليزية أو العربية أو باللغة الفرنسية، أي لغة في العالم. ده كده أول نوع. في نوع تاني من المحامين بنسميه ريجنال لوير أو محامي إقليمي، يعني بيشتغل على كذا دولة، كذا قانون دولة، يعني يشتغل على قانون الإماراتي، قانون المصري، قانون السعودي. وده ممارسة تعتبر شبه دولية، مش دولية لكن هي ممارسة شبه دولية. في بقى النوع الثالث هو الجلوبال لوير، محامي اللي بيشتغل على معظم jurisdictions اللي في العالم، دول عددهم قليل جدا في العالم. بيبقى ليهم تخصص محدد، يعني مثلا بيشتغل hospitality، بيشتغل على عقود إدارة الفنادق في أي دولة في العالم، بيقرأ القانون أو بيبقى عنده لوكال كونسل يساعده وهو يعمل البروجكت وينفذه ويعمل العقود وكل ده، لأنه عنده خبرة إنه يشتغل على هذه العقود في معظم دول العالم. المحاماة الدولية بقى أو ممارسة القانون الدولي دي بتبقى بقى تخصصات مختلفة. أول تخصص هو إنك تبقى بتمثل دول، ده عدد محدود جدا من مكاتب المحاماة في العالم، معظمها انجليزي او امريكي او سويسري، بيمثل الدول، وده بيشتغل على قانون دولي فقط. يعني منازعة حدودية مثلا بين فرنسا والمانيا، منازعة حدودية مثلا بين مصر واسرائيل زي طابة، قضية طابة المشهورة، هكذا. ده قانون دولي صرف بين الدول. في أفرع أخرى للقانون الدولي بقى زي تريد ديسبيوتس، يشتغل مثلا على منازعة تجارية ما بين الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد الأوروبي بشأن اتفاقية دولية من اتفاقات منظمة التجارة العالمية. ده بيشتغل قانون دولي، دي محاماة دولية بس تخصصها تجاري دولي. ممكن يشتغل استثمار دولي، يمثل مستثمر ضد دولة، فبيستعين بقواعد القانون الدولي ضد الدولة دي عشان ياخد تعويضات من الدولة دي، فده برضو فرع آخر. فهي أفرع وتخصصات مختلفة. لكن المشاهد دلوقتي إنه عشان إحنا بقينا in a globalized world في عولمة، في الحدود كلها مفتوحة، بقى في زي كروس بوردر، يعني الشركات كتيرة بتفتح، تبقى موجودة في ألمانيا تفتح في مصر، شركة فرنسية تفتح في الجزائر ومصر والسعودية إلى غيره. فبقى عندهم نوع من المحامين مختلف، وهو محامي زي محامي يثق فيه، بيشتغل على كل هذه الدول عن طريق انه يشرف على محامين اخرين داخل الدولة، بس بيبقى فاهم الشركة دي وعارفها واشتغل معها سنين طويلة، فعارف اللي يهمها وقواعدها الداخلية الى غيره، فيساعدها انها يأسس لها مكان او مقر ليها في مصر، في السعودية، في الامارات والى غيره. فده المحاماة الدولية عن طريق ما بنسميه International Business Law أو قانون المعاملات الدولية، إنه شركة بتشتغل في كذا دولة في العالم، اللي هم المالتي ناشنال كومبانيز اللي موجودين في مصر والإمارات والسعودية ودول العالم كلها، بيبقى ليهم operations وميزانيتهم ساعات تتخطى ميزانية الدول.
فده بالنسبة للمحاماة الدولية بشكل سريع يعني. كل الحاجات اللي اتكلمنا فيها حاجات كبيرة وكلها ما بين دول، وبرضه هتلاقي طريقها طويل يعني قبل ما الواحد يبقى وصل ان هو المرحلة ان هو يقدر يخش يمارس الحاجات دي بجد. تاخد بقى 20 سنة و30 سنة ولحد ما احس ان انا عملت اسم واللي هو انا ممكن ابتدي اخش امارسها حقيقي. انا بتكلم كواحد دخل بقى امنيته ان هو يكمل في القانون الدولي. يعني هي الرحلة مش طويلة لو قارنتها بممارسات تانية زي الطب أو مثلاً. الصيدلة. لا يعني احنا في المحاماة عندنا دراسة القانون 4 سنين. الماجستير في معظم الدول الكبيرة بيبقى سنة أو 10 شهور. يكفي انك تمارس 4 سنين دراسة وسنة ماجستير، او لو عايز بقى تتمكن وتبقى خريج كليتين حقوق في دولتين مختلفتين ممكن تصل الى 7 سنين. يعني 4 سنين مثلا في دولة زي مصر، 3 سنين دراسة قانون في انجلترا او امريكا لان عندهم دراسة قانون 3 سنين، يبقى 7 سنين تطلع فاهم النظامين، تقدر تشتغل from day one يعني في المحاماة الدولية. احنا اللي عرفنا على بعض على فكرة صلاح حمودة حبيبي. حبيبي انا كان بيعمل الدكتوراه بتاعته ده بيعمل الدكتوراه بتاعته عليك، كنت على البانل. ايوه انا مشرف عليك. كان مشرف عليك. كنت لذيذ بقى ولا؟ لا اسأله بقى. بص حبيبي يا صلاح، بص لي في عينيا وانت بتقول النبي. انا بقول لك كنت لذيذ. كنت لذيذ، كنت لذيذ قوي. فوالله كانت فرصة خطيرة ان احنا اتعرفنا على بعض. لا انا اسعد. نورتنا وافحمتنا. وطبعا هنستنى الكومنتات اللي هو انتوا ازاي ما تدرسوش محاماة 7 سنين بين مصر وامريكا قبل ما تجيبوا الدكتور العظيم ده عشان تسألوه. معلش يا جماعة، درسنا 6 وكان ناقص واحدة ما هدرسها انا الاخيرة دي، هدرسها انا. نورتنا. تحب تضيف اي حاجة قبل ما نقفل؟ لا انا عايز بس اضيف انه دراسة القانون ممكن تبان انها صعبة، لكن هي دراسة ممتعة، واللي عايز يدرسها لازم يحبها، عشان هي دراسة فيها متاعب وضغوط فأهم حاجة انك تحب اللي بتعمله ايا كان في القانون في غيره، لكن في القانون بالذات لازم يبقى عندك حب كبير وشغف للموضوع عشان تقدر تكمل فيه بنجاح. والمرتبات اخبارها ايه؟ لا كويس. كويسة جدا. انا شايفه سؤال عادل جدا. ايه ده؟ لا على فكرة انا مبسوط. احنا بنشجع الشباب ان هم يدرسوا قانون دولي، يبقى نوعدهم بالوباء. وبعدين دولي ده يا باشا يعني ممكن تبقى بالدولار وبالين في نفس الوقت. ماشي. طبعا هي المحاماة الدولية عملة نادرة، ودايما الدول او الشركات او اي كيان عايز يدافع عن نفسه لازم يجيب محامي. فالمحامي الشاطر هيعمل فلوس كويسة في اي دولة في العالم هيمارس فيها الكارير بتاعه. نورتنا يا دكتور. شكرا. يلا بينا نغير الكون. بس تنتمي الى القضاء الدولي. دخلت قوي انا عايز ارجع. احنا ماشيين لا انتوا دخلتوا ديب قوي في تفاصيل يعني I can see people فعلا انا حاسس ان الدنيا ماشيه بالراحه لا جدا. انا بقول لك انا ما فهمتش. احنا عايزين نمسك زي ما اتفقنا تحت، هنمسك